هيدي أجواء الساحات والكل عم بينده للبنان وأرزة لبنان. الخميس 14 الشهر منتخب الأرز بحاجة إلكن. انزلوا على ملعب مدينة كميل شمعون الرياضية، شجعوا لبنان اللي رح يواجه عملاق كوريا الجنوبية بتصفيات مونديال 2022 وكأس آسيا 2023. الخميس 3 بعد الظهر مباشرة على LBCI وال LDC.